عشاق السف في كل مكان، تحياتي لإلكم. هالمرة بدي أخذكم لوين؟ على باكستان. طب ليش باكستان؟ أول شي باكستان مكان استراتيجي بين الهند، إيران، أفغانستان، وعندك كمان الصين. أكيد هذا الشي حيخليها مكان لفيها ثقافات وفيها أماكن حلوة، بالإضافة فيها كشمير، فيها كتير شغلات مثل الجنة على الأرض، الأكل فيها لذيذ. اليوم حاخدكم أول شي لنعمل انطباع عن أول يوم وصلت فيه على وين؟ على باكستان. طبعا أول شي عشان نبدأ صح لازم نعرف إنه نحن الفيزا بباكستان بتقدم عليها أونلاين. حكتب الموقع تحت في وصف الفيديو، وعلى هذا الأساس بإمكانك أنت تشوف إذا أنت بإمكانك تقدم ولا لا. وبنفس الوقت الطريقة جدا سهلة، ما لها صعبة أبدا، بتكلف حوالي $25 وبيعطوك تقريبا، بتطلب الفيزا 3 شهور تقريبا، تجيك 4 شهور مثل ما صار معي أنا خلال يوم واحد. صراحة لما رفعت كل المعلومات صح كانت الأمور كلها تمام. هيك وصلنا هلا على البحرين، وصار معنا هلا من الساعة 7 للساعة 12، يعني تقريبا 4 ساعات ونص 5 ساعات. نشوف شو حنقدر نساوي في البحرين. أخي أول شيء حلو هون في المطار إنه في شبكة واي فاي بتدخل عليها مباشرة، لا بياخذ رقم موبايلك ولا إيميلك ولا شيء. اسمها بحرين ايربورت، تضغط عليها شبكة أنت صرت على الإنترنت. والله الدنيا حلوة وبسيطة. طبعا هلا هون مطار البحرين بمرحلة الترانزيت من اسطنبول إلى إسلام آباد. حبيت أورجيكم بس المطار قديش هو رايق ومرتب وبنفس الوقت صغير، يعني ماله كبير ماله ضخم، بس بنفس الوقت مرتب وفاخر وجميل. ومثل ما شفتوا مثل ما حكيت لكم صراحة الواي فاي شغال فيه بشكل ممتاز وبدون أي تسجيل أي شيء. أتمنى كل مطارات العالم تساوي هذا الشيء، فري واي فاي بدون تسجيل وبدون إيميل وبدون رقم جوال وبدون أي شيء. طبعا ما شايفين شلون ما شاء الله كل البراندات الفخمة موجودة، بالإضافة أكيد الديوتي فري موجودة هون، المطاعم كلها موجودة. فبتقدر تقول صراحة إنه هيك شيء رايق شيء لطيف. المطار مريح جدا وبنفس الوقت ماله زحمة وبنفس الوقت ماله فاضي. يعني هاي شايفين هلا نحن الساعة 12 بالليل تقريبا. ويعني صار لي زمان ما شفت كلام عربي صراحة، فطبعا موجود كله كلام عربي وإنجليزي. ها عشان تشوفوها. فالدنيا حلوة، الدنيا رايقة جدا، وهلا بانتظار الرحلة إن شاء الله على إسلام آباد. هلا كمان صراحة أنا في مطاعم وفي هيك شغلات الأسعار شفتها صراحة ما كتير غالية. يعني مثلا وجبة الكنتاكي هون نحن عم نحكي عن حوالي أخذت وجبة مثلا وجبة أكل كلفتني حوالي 3.4 دينار بحريني، يعني حوالي $10 تقريبا أو $9. هلا يعني أكيد بالنسبة لتركيا غالي، بس بالنسبة لدول الخليج ما يعتبر غالي كثير، يعني تقريبا نفس السعر اللي برا. ففاجأت إنه الأسعار هون مقبولة جدا بالمطار. حتى عندهم هاي الكراسي الموجودة هيك بشكل منشكح عشان ترتاح كمان إذا أنت عندك ترانزيت. هاي هون هلا دخلنا على الطيارة باتجاه إسلام آباد. هي هون الوجبة، مثل شايفين في شاشة أفلام. صراحة الرحلة مريحة جدا. الدنيا رايقة وبسيطة، الوضع ولا أحلى صراحة. هاي هون هلا صارت الوصول، مثل ما شايفين لغة الأوردو والإنجليزي. المطار صراحة والله مش بطال أبدا، شي مرتب. طبعا في فري واي فاي، بس لازم تجي هون على مكتب المعلومات على أساس هو يفعل لك إياه. يعني الإجراءات كانت سريعة نسبيا والأمور طيبة. وهلا وصلنا على الساحة تبعت استلام الشنط. هاي هون مساحة المطار الدولي. مثل ما شايفين أنا وصلان تقريبا الفجريات، فالدنيا مو زحمة أكيد. هي هون
العربات موجودة في المطار مجانا عشان الشنط. استلمنا الشنط بس تقريبا صراحة كانت متأخرة شوي، يعني طولت حوالي 40 دقيقة. 40 دقيقة لطلعت، فيعني يعتبر شوي تأخر مع انه المطار فاضي. هاي هون صارت الوصول، يعني هلا انت هون بتطلع بقى على الشارع الرئيسي. هلا بقى بدنا نشوف المواصلات والقصص هي كلها، يعني مع جية الفجر تماما. هي هون صارت الوصول، هون قدامك في اسانسير. بدنا نطلع نشوف بقى شو الترتيبة. الشيء الغريب هون انه بصالة الوصول ما في لا محلات صرافة ولا حتى محلات تبعت شركات الاتصالات ولا اي شيء. هاي هون طابق المغادرة اللي هو فوق رقم 2. في هون شيء اسمه كرنسي اكسشينج، هو المحل الوحيد مكانك تتصرف فيه. اكيد المبلغ بيكون شوي اغلى، ولكن انت بحاجة عشان تاخذ تاكسي او اي شيء. طبعا بصعوبة دخلنا لجوا، ومثل ما شايفين في تصوير وفي جواز وقصة وحكاية. موضوع الصرف هون ابدا ما هو سهل، يعني شغله مو سهله ابدا انه تصرف مصاري في المطار. مثل ما شفتوا نحن بالديبارتشر. هاي هون محل ما طلعت في هون على الزاويه مكتب، هذا مكتب التاكسي. شوفوا اسمه مترو، تاخذ تاكسي مباشر هون منهم مباشره، يعني تاكسي من المطار. فطبعا بعد المعاناه هي كلها بقدر اقول انه يعني الحمد لله هي من تاكسي المطار. ومثل ما شايفين هون يعني موجودين معنا الجماعة. تقريبا حياخد حوالي 10-12 دولار. هو اكيد اغلى من السعر العادي، ولكن مضمون، خاصة انت جالس مكان جديد وما عارفان والله يحطك مثلي مثلا. وما في باصات، ما في مترو، ما في غير التكاسي او السيارات الخاصة يجي حدا ياخذك انت منسق معه او هيك شيء. وشايفين هون سواق باكستان على اليمين. هذا هون الطريق، هلا رايحين على اسلام اباد، لسه ما دخلنا على المدينة. اللي بقدر اقوله عن تجربة المطار هون انه للاسف ما في لوحات، ما في شغلات ارشادية كثير. وانا وقت اللي وصلت انا مواصل، فمن هيك ما سالت كثير ناس، ولكن دائما اسال موظفين المطار. انه مثل ما شفتوا طلع في مكتب تاكسي في صالة المطار. الشغلة الثانية في شيء حتى اسمه متروبوس مثل نظام تركيا، ولكن ما بوصلك لكثير اماكن، بوصلك لمكان معين وبعدين منه بدك تاخذ باصات ثانيه. فاذا انت بتعرف البلد ما راح يكون مناسب. انسب طريقه صراحه هي اللي هي مثل ما شفتوا التاكسي. ويعني يكون معكم، لازم يكون معكم روبيه، لانه صراحه مثل ما شفتوا الموضوع شوي يعني مو سهل ابدا. يعني صراحة المطار بحاجة لكثير تجهيز للسياح أكثر مما تخيلت. شوفوا شلون المدينة فعلا خضراء بشكل كبير جدا. طريقة تقسيم المدينة صايرة مثل قطاعات، قطاع E، قطاع G، قطاع F، قطاع كل وحدة إلى نمطها وإلى وضعها، ولكن بشكل عام مثل ما شايفين الخضار يعني كاسي المدينة بشكل سبحان الله. وهذا هون جبل كتير معروف، هون عندهم شيء اسمه منال، فيه كمان واحد من المطاعم حنغطيه بعدين إن شاء الله. وهلا هون رايح بقى اشتري السيم كارد. هاي عن طريق هلا نحن مثل ما سوينا اخذنا كريم، او في تطبيق ثاني اسمه ان درايف، وحتى اوبر كله شغال هون. وبتحدد المكان اللي رايح عليه وبعدين بتروح على المكان. طبعا هلا راح اطلع اللي هو السيم كارد اللي هي عشان موضوع الانترنت، لانه هون كمان بامكانك تستخدم جوجل مابز والانترنت بشكل فعال كثير. هاي هون وحده من الشركات اسمها زونج. This is my friend Idris from Afghanistan. Nice to meet you guys. هلا بالنسبة لأسعار الاتصالات هون الشريحة حوالي حقها 500 روبية، يعني تقريبا حوالي 2.5 دولار. وبعدين بالنسبة للباكيجات أنا أخذت باكيج اللي هو الشهري اللي فيه 20 جيجا وفيه اتصالات،
كلفني حوالي 700 روبية، يعني حوالي توتال 1200، يعني حوالي 6-7 دولار. طبعا ما بتدفع مباشرة، بدك تستنى لتاني يوم. ف يعني صراحة بقدر اقول السعر مناسب كثير. Hey guys, how are you? What do you say about Pakistan for people? Yes, Pakistanian best. Good. Best. Okay, we will see. Pakistan. I love Pakistan. Okay, we will see. Okay, thank you. पाकिस्तान अभी आ Nice to गया, meet अभी you. बहुत बुरा हो गया हमारे साथ, हम तो बड़ा परेशान है। Nice to meet you, okay, Yeah, guys. bye. Yes, Idris, where we are going right now? we are going wherever you want to go. There are like many options. Eat. So there are many restaurants. Whatever you choose, we can go there. And right now, what's the name of this neighborhood? F10 Markaz. F10 So Markaz. there is a Syrian shawarma, guys. Syrian shawarma. حتى في باكستان ما شاء الله مو مقصرين يا جماعة. هذا هو هون مثل ما حكيت لكم، كل سيكتور في اسلام اباد في تقريبا مركز. هذا المركز بيكون فيه مطاعم، بيكون فيه محلات، ومثل ما شايفين شلون الناس هون كلها هلا. You can have tea over here. هاي كلها عبارة عن قهاوي وشاي. حنجرب هالشغلات هي كلها هلا. هذا هون كان أول يوم تقريبا بإسلام أباد، شلون حيكون. هاي هون هلا راح نجرب الأكل الباكستاني هون، خباي كيساجي. خلينا نبلش. طبعا هذا هون بيت المندي كمان بالعربي. مركز في شيء اسمه سيريان شاورما. طبعا بدي اكل اكل باكستاني، بس خليني اجرب وحده شلون حتكون. سعر الوحده 450 ليره، يعني حوالي تقريبا 2 دولار. نشوف شو حيسووها هلا وشو حتطلع. وهلا مع السوري، مع الشاورما السوريه هون باكستان. والله مو بطالة ابدا، يعني اي نعم مو نفس النكهة تماما، بس فيها ريحة شاورما والطعم مش بطال. هون هذا الجارليك نان، خبز النان بالثوم. وهي هون بقى اللي هو طلبنا البيري بيري مع الرز. هلا بقى حنشوف شلون الاكل. والله حنبلش اول شي الرز لحاله. سبايسي. بعدين هلا حنبلش بقى بالدجاج. هاي هون شوفوها. مع خبز النان. في تقدر تكون انه في نكهة خاصة، والبهارات واضحة جدا، وسبايسي اكثر مما تتوقع انت. بس بقدر اقول الاكل طيب ولذيذ، وشكلنا قدامنا ايام حلوة كثير باكستان مع الاكل. هلا بعد ما خلصنا من الاكل هلا وخلصنا من التليفون والامور طيبة، هلا عم نتمشى هون بالحي اللي اسمه F10. هذا هو هون مثلا وحدة من الشوارع الرئيسية. مثل ما شايفين نمط الحياة هون فيها اكتف. نحن عم نحكي الساعة 9 تقريبا، ولسه الحياة مو ناوية توقف. ونوعا ما اسلام اباد تعتبر منظمة مقارنة ببقية المدن في باكستان. هاي كلها محلات، كلها مثل ما كنا قبل شوي كنا تحت لجوا على المركز، محل ما شفنا القهاوي وشفنا المطاعم. هاي هون وصلنا هلا اللي هو مكان اللي هو وسط المركز. مثل ما شايفين كله حديقة، جو جميل جدا صراحة وممتع. وهلا بقى رايحين على مكان ثاني. بأول يوم هون كان طبعا مسوي لكم انا واحدة وين هلا. نحن هون راكبين الموتور يا جماعة. في أول يوم في باكستان، ما دام ناخذ تاكسي قلنا بنجرب شو موضوع اللي هو الموتور. والدنيا حلوة. واحلى سنين.
يا جماعة ركبة الموتور كانت ممتعة بشكل غريب صراحة، كتير حلوة وكتير جميلة، وصراحة سلم لي على التاكسي من هلا ورايح احلى موتور بايك في احلى وين اسلام اباد. هذا هون احنا وصلنا منطقة اسمها F11 مثل ما شايفين على النمط الايطالي عاملينه، وعبارة عن شوية كافيهات ومطاعم. يعني حتى هون عندهم سكند كاب، عندهم جلوريا جينز، الكافيهات والاماكن اللي انت بتدور عليها اذا انت بدك شيء انترناشونال. يعني هون مثل مكان تشيلينج هيك، الناس اللي بدها قهوه مثلي مثلا صار له من الصبح ما عنده، هون مكان مناسب جدا. هذا هون جلوريا جينز، الاسعار مثلا الامريكانو بحوالي 500 روبيه، يعني نحن عم نحكي عن تقريبا $2.25. كابتشينو ب 600. طبعا الاسعار هي بدون الضريبه، بيضيفوا ضريبه تقريبا عليها حوالي 10%. وهيك بقى بعد ما اكلنا هلا بدنا نجرب حلويات. الشيء الغريب في الموضوع هي اسمها شوكليت بولكا وهي اسمها شوكليت بون، مع هيك اجواء على النار. والشيء الاهم بقى يا جماعه انه هذا المكان الرايق بمنطقه الاف 11 تركي، طلع تركي، يعني اخر شيء براند تركي. وهيك اجواء هون في باكستان وتركيا ورانا شايفين هالدنيا الحلوه هي. بس يعني صراحه مع هالبون فاير عامله اكشن وجمال جميل جدا. Okay, and this one here. Good? Yeah. Try. Sharing is caring, bro. وهذا هون بقى نختم اليوم بكرك تي، هو شاي الكرك بس مع المكسرات. هذا هو من المشروبات الشعبية جدا. For now, Carolina. Let's see what happens. والله شيء ظريف، شيء فاخر على I'm الآخر. not planning for a long, like, the asylum thing. Like, if I go for a study. بقدر اقول صراحة بالنسبة لأول انطباعاتي بالنسبة لباكستان، أول شيء لاحظت إنه في أمان في الشوارع بالليل، خاصة في إسلام آباد. أنا عم بحكي هلا. الشغلة الثانية معظم الناس بتحكي الإنجليزية بشكل بيزك، يعني بيفهموا عليك على الأقل الأساسيات، وهذا الشيء كتير مميز في دولة ما لها سياحية أبدا. الشغلة الثالثة الأسعار لاحظتها إنه هي تقريبا نص تركيا، فبالتالي يعتبر كتير رخيص. طبعا مثل ما شفتوا استخدمت كريم واستخدمت يعني اكثر من تطبيق للمواصلات، وبالتالي عشان ما حدا يضحك عليك. الشغله الرابعه موضوع الجواز والفيزا تبعك لازم يكون معك طوال الوقت، لانه اذا تطلع سيم كارد بدهم الجواز والفيزا، اذا بدك تصرف مصاري بدهم الجواز والفيزا. يعني باختصار صراحه الجواز والفيزا لازم يكونوا معك طوال الوقت. اخيرا بالنسبه لتصريف المصاري مثل ما شفتوا صرفت من المطار، ولكن داخل اسلام اباد مو بسهولة تلاقي هذا الشيء صراحة. يعني في أماكن محدودة وأماكن بعيدة، وصراحة يعني بدها يعني شوي تكون مظبط حالك من ناحية المصاري، والدولار غير مقبول بين الناس. بدك يكون معك روبية أو باكستان روبية لتقدر تتصرف بالموضوع. شغلة أخيرة كمان حبيت أحكي عنها هون، إنه اسلام اباد ان شاء الله حيكون له فيديو خاص لها بكل اماكنها بكل تجربتها الخاصه، فاكيد شوفوه بالسلسله القادمه عن دوله باكستان. رح نروح على كثير اماكن، حنروح على ان شاء الله على اسلام اباد، بعدين بيشاور، كشمير، لاهور وكراتشي. كثير شغلات ممتعه. البلد نوعا ما كانت بدايتها خاصه في المطار شوي ما لها معدل السياحه كثير، ولكن مثل ما شفتوا الدنيا صارت حلوة والشعب بسيط وجميل ولطيف، خاصة مع الأجانب. بشوفون هيك بيجوا بتصوروا معك سيلفي، ويعني بشوفوك هيك جاي من برا، فبحاولوا يكونوا معك يعني صراحة طيبين ومضيافين. جماعة يعني بيعرضوا عليك الشاي، بيعرضوا عليك أحيانا أكل مجانا. هذا الشيء كله حتشوفوه إن شاء الله بالفيديوهات القادمة، والموضوع واعد جدا. بشوفكم بالفيديوهات الجاية.